جيت أعرفكم على نفسي. أنا سميرة وعندي ولدين، واحد أمير واحدة ملكة. وأكثر يومياتي تكون عبارة عن بيتي وحياتي. راح أبدأ اليوم أسوي الأكلة هذه. طبعا راح أسويه في الغداء. آه، أخذت نص كيلو لحمة وحبة بصلة صغيرة قطعتها، وثلاث حبات ثوم، وملعقة خردل، ملعقة مايونيز، ملح وزيت. راح أتبله تقريبا 6 ساعات وأحطه في الثلاجة. لمدة 6 ساعات، أو إنك تحطيه من الليل يكون أفضل. بعد ما أطلعه، بعد ما يرتاح 6 ساعات راح أطلعه. طيب حبيبي، 7 ساعات مو مشكلة، حتى من الليل. المهم يرتاح اللحم ويتبل وياخذ الصوص اللي فيه، ياخذ المذاق. وبعد كده راح اطلعه احط في حبة بيض ونشا، راح اقلي. وراح تشوفوا الطريقة معي ان شاء الله. السلام عليكم، صباح الخير. ايش صحاكي بدري؟ ها؟ انا فرحتي؟ كنت نايمة كنت كنت أول. ايوه، بعدين أول كنت شلتيني نوم. صحيتي بدري؟ ها؟ بتنامي؟ كذابة. شوفي قاعدة تتفرجي التلفزيون كيف تنامي. طيب قولي صباح الخير، كيف حالكم؟ يلا. ايش؟ ومرحبا مرة ثانية. تمام. هون أنا حاطة مرقة دجاج، راح أسوي عليه رز. طبعا راح أحط فيه العدس الهندي، أو تسموه الحمص على حسب المناطق. هنا يسموه عدس الهندي. راح أحطه حتى يستوي. وهذه عندي مرقة من أول، مرقة دجاج، وأخليه لين يستوي، وبعدين أحط عليه الرز. طبعا حبايبي هنا استوى عندي العدس، ضفت عليه رز تقريبا نص كاسة. انا راح اسوي كمية جدا قليلة، تعرفوا احنا يعني عائلة صغيرة، وعلى حسب الكمية اللي انت تسوي. انا تقريبا حطيت نص كاسة رز، وخليه يستوي مع بعض. العدس تقريبا مستوي تماما، بس اخليه يستوي مع الرز زيادة. راح اشيك على الرز. ايش خلصت؟ في شوية موية، ابغى ينشف مرة، بعدين سكر تحته. راح اسوي الخلطة. نعم بابا. راح احط عليه بصل وشوية بصل اخضر. بصل اخضر. هنا استوى عندي الرز، راح اسكر تحته. طبعا ما راح حطيت مويه كثير عشان انا ابغى الحبة نثر، يعني مو ملصق في بعضه، زي كذا يكون الرز نثر. شايفين؟ بسكر تحته لانه كذا ياخذ له 5 دقايق ويستوي كمان زيادة. بس هذا القوام اللي انا ابغاه. بعد احمر البصل عشان احطه فوقه. راح طفي طحته. وطبعا راح حطيت هون زيت، وراح احط عليه فحم. ابغى كذا طعم الدخنة، طعم الدخان في الرز. راح احطه. باشا يا باشا، دلعني يا باشا. راح خليه 3 دقايق. بس انا ماني حابة فيه يكون مرة طعم الدخان القوي، لا، شيء بسيط. حطيت هنا بصلة وسط، لا هي صغيرة مرة ولا هي كبيرة. راح احمرها على اللون الذهبي،
واشيله وراح احطه فوق الرز من فوق، يعطي نكهة مرة طيبة مع الرز العدس، شيء واو. مجرد ما يبدأ يحمر البصل عندي راح اضيف عليه بصل اخضر، احركه كويس. هنا شلت البصل، انا ابغاه بهذا اللون الذهبي. خلاص كذا شلته وخليته يبرد، بحطه في الوجه الرز. اذا غرفته بحطه فوقه. وهنا طلعت الخليط هو، وبعد ما طلعته من الثلاجة حطيت فيه شوية فلفل اسود وشوية فلفل احمر، شوية كزبرة ناشفة، وزدت عليه ملح، وراح اضيف عليه حبة بيضة. احاول اكسره بيد واحدة. لا تمام، مو مشكلة، بشيل الجلدة لاني قاعدة استخدم يد واحدة. تمام، راح احط عليه ملعقتين نشا. هذا عندي نشا ملعقة، هذه الملعقة الثانية. راح اخلطهم جيدا، وبعدين راح اقليها. بس خليني اخلطه وارجع لكم. وللمعلومة عشان حطيت بيض نحط غطا خل ابيض عشان ما يطلع طعم البيض باللحم. ضروري ضروري غطا، يعني تقريبا ملعقة صغيرة. طبعا أنا ما حطيت زيت كثير، اوريدي انا حاطه زيت هنا عشان كذا. بس راح اقلي وراح اكب هالزيت، ما راح يعني يلزمني عشان فيه بهارات وزي كذا. معلش حطوه مع بعض زي ما هو يتفرك. مجرد ما نحطه شوي يستوي يتفرك. راح احطه على دفعتين شوي كثير. اهم شيء توطي النار تحته عشان اللحم يستوي مضبوط من برا وجوا. هنا تقريبا استوى اللحم، بس قلبته مرة وخليه كمان يستوي وجه الثاني على نار جدا هادية، لانه اذا كان النار قوي عليه يستوي من برا ويظل من جوا مو مستوي. نعم عموري، هذا كده تمام. راح اشيله وراح احط دفعة ثانية بعدين نكمل معاكم. وقليت اللحم خلصت، حطيت هنا حبة بصلة، بصل احمر عادي، بصل اخضر، 3 فصوص ثوم، وفلفل رومي. ما كثرت الثوم يعني اوريدي، يعني انا لما سويت الخلطة حطيت فيه ثوم عشان كذا، بس حطيت 3 فصوص. احمرهم شوية واحط عليهم زيت، وبعدين اضيف عليهم صويا صوص وشوية سكر. لما يتحمر معايا شوية وحطيت عليه رشة ملح، عندي صويا صوص حلو، راح احط عليه رشة او نص ملعقة صغيرة، نص ملعقة طعام صغيرة. سكر نتوسة
لانه صويا صوص حلو، وراح احط حاجة بسيطة سكر عشان بس يعطي كذا نكهة. طبعا حطيت هنا ملعقة نشا، اذوبه في الموية مرة كويس، بعدين احطه على الخلطة. اخليه دقيقتين واحط عليه اللحم. تقريبا طبختنا جاهزة. راح ارش عليه سمسم من فوقه اخر شي لما اجي اغرفه، بس اخليه دقيقتين ياخذ الصوص واللحم نكهته. على كذا جاهزة طبختنا. تعتبر هذه الطبخة طبخة صينية، لانه حامض على حلو على حار. لازم تجربوها مرة طعم مع الرز. ممكن تسوي معاه رز ابيض سادة، وممكن تحطي فيه اي حاجة مثل ما تبغي، وممكن تسوي رز بالخضار زي ما انتي حابة. شكله هذا ما قطعته جاي كبير، بس انا راح قاعدة اقلبه بس عشان ياخد على بعضه. راح اسكر تحته. وكذا خلصت الطبخ اليوم الحمد لله، وبالعافية على اللي راح يطبخوه. يعني مع حصة المطبخ، وهذول يعني كمان ناقصيني ما شاء الله تبارك الله. يا أولاد، يا أولاد، يا أولاد، إيش هو؟ مرحبا أمير، قول مرحبا. السلام عليكم. قول السلام عليكم. تورا. وتفضلوا غدانا جاهز. هذا اللحمة وهذا الرز بالعدس. هلو مستر فاني ملكة. قولي مرحبا، كيفكم؟ هلا مستر فاني. انت البغبغاء. تفضل، انا جبت كاسات. خلاص يلا. خلاص اعطيني الكاسة، انا جبت كاسة. اذا تبغى زبادي جيب زبادي. يا ساتر يا ساتر. انا دخن. يلا قولي بسم الله. يلا كلي عشان تروحي. يلا قولوا مع السلامة. مع السلامة. وراح انهي بلوجي هنا، واتمنى لكم نهار سعيد واسعد الله اوقاتكم. في امان الله. باي باي. باي باي.